اليوم راح أعمل معاكم البطاطا الحلوة اللذيذة. شوفوا كيف ما أطيبها وما أزكاها. تعالوا نشوف مع بعض كيف عملتها. قبل بداية الفيديو رجاء الاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد من فيديوهاتي. هلأ أنا جبت عودين خشب وبدي أقطعهم بهذا الشكل اللي انتو شايفينه بالفيديو عشان ما تصل عندي التقطيع لنهاية حبة البطاطا. طبعا حبة البطاطا قبل هيك غسلتها كتير منيح من التراب ونشفتها وبعدين بلشت أقطع فيها. هلا هون جهزت صحن فيه زبدة مذابة وراح أحط فيه روزماري. إذا ما عندكم روزماري أخضر راح أحطه روزماري ناشف. طبعا هاي المطيبات كلها راح تنكه الزبدة وتنكه حبة البطاطا. هلا راح حطيت رشة زعتر وراح أحط رشة ملح وفلفل أسود وطبعا سن تومة، وراح أخلطهم وعصرة ليمون وراح أخلطهم وأدهن حبة البطاطا على الوجهين بالخليط اللي عملته. ضروري تجربوها، هاي الوصفة كتير طيبة زاكية، ولعشاق البطاطا الحلوة نوع من التغيير راح تكون بالنسبة لكم. بدل طريقة السلق هيك أزكى بكتير، أو إنكم تشووها لحالها. هاي الطريقة أطيب كتير بالمنكهات وبالأعشاب. هلا دهنت حبة البطاطا على الوجهين وبعدين فتحتها بين الفتحات كمان دهنتها وحطيتها على ورق القصدير ولفيتها وعلى الفرن درجة حرارة 200 تقريبا. أخذت معي ساعة كاملة واستوت. جربوها.